أنت عن جد بلشتي تحبيه لجبل وتحبي العيشة بالهيبة؟ أنا وجبل مثل المي والزيت، بس إيه بلشت أحس له بشي. إن شاء الله العمر كله بنقضيه سوا. ما تحكي ولا الهم، مش أنت هيك بتقلي؟ ما هو ما هو. الهيبة، الخميس والجمعة بعد الأخبار على LBCI وال LDC.